Good evening, ladies and gentlemen. Our third topic in this course is topic number 3, 1536 to 1546, 10 years that changed the perception of the translator. Now, we start reading and explaining the text. Those who suppose that translators lead hard lives today might want to consider the fate of their 16th century colleagues. أولئك الذين يرون أن المترجمين اليوم حياتهم صعبة، يعيشون حياة صعبة، لربما يريدون أن ينظروا في حياة زملائهم من القرن السادس عشر. During the 10 years from 1536 to 1546, 3 famous translators met their death. واجه 3 مترجمين موتهم في هذه السنوات العشرة. One was tortured first and then burned at the stake in that great center of civilization, Paris. أولهم تم تعذيبه وحرقه من ثم في مركز الحضارة العظيم بباريس. وهذه هذا التعبير Great Center of Civilization Paris هو لبيان فظاعة الفعل، فظاعة طريقة الإعدام لهذا المترجم. The second was strangled and then burnt in the city of Antwerp. والثاني تم خنقه وحرقه في مدينة انتوير ببلجيكا. And even though our third colleague died more naturally, it wasn't because half of Europe didn't long to see him hanged, drawn, quartered and impaled in pieces. أما زميلنا الثالث فهو وإن كان مات ميتة طبيعية، فذلك لم يكن يعني أن أكثر من نصف أوروبا لم تكن تواقة لرؤيته مقطعا إلى أوصال. In the most dramatic of these cases, the ostensible reason for the translator's execution was that he had inserted 3 words in his translation, words not clearly present in the original. وفي أكثر هذه الحالات درامية إثارة، هي السبب الظاهري في هذه الحالة الأكثر إثارة هو لإعدام المترجم، هو أنه أضاف 3 كلمات إلى ترجمته، وهي كلمات لم تكن موجودة بوضوح في النص الأصلي، وهنا تكمن المشكلة. And in this one particular case, the accreditation experts were at least literally correct. The accreditation expert، هذا المترجم أحيلت ترجمته إلى خبراء الاعتمادية accreditation experts ليقرروا فيما إذا كان هو أساء الترجمة أم كان على صواب. وطالما أن الكلمات لم تكن موجودة بالفعل في الترجمة، هذه الكلمات ال3 التي أضافها، فإذا خبراء الاعتمادية سوف يجرمونه بالتأكيد. لكن ما هو دافعه؟ دافع المترجم لإضافة هذه الكلمات سوف نرى. The translation by اتيان دوليه، our profession's most famous martyr. هذه الترجمة قام بها اتيان دوليه المفكر الفرنسي، وهو شهيد مهنتنا الأكثر شهرة. Did in fact add 3 extra words and a great many others besides. إذن دوليه أضاف هذه الكلمات ال3 والعديد من الكلمات الأخرى. There was one of his biographers defends their use as adding to the clarity. وإن كان أحد كتاب سيرته a biographer
يدافع عنه بالقول أن هذه الكلمات كانت تضيف إلى وضوح النص. إذن هذه هي المشكلة. في الوقت الذي خبراء الاعتمادية لم يجدوا هذه الكلمات التي أضافها، وهي 3 كلمات غيان دو تو، هذه الكلمات ال3 التي أضافها لم تكن موجودة في النص، وهو أضافها بدافع توضيح النص، فتم تجريمه على هذه الكلمات. وأعتقد أن هذه الكلمات كانت هي التي أضافها في ترجمته لأحد حوارات أفلاطون، one of Plato's dialogues. هذه الكلمات ال3 أضافها، والاستنتاج كانت أنه هو كان مضادا أو على النقيض من فكرة الخلود. طبعا إذا قلنا أن اتيان دوليه كان شهيدا، فهذا لا يعني أنه كان مظلوما. يعني اتيان دوليه كان translation activist، كان ناشطا ترجميا، فمن خلال ترجماته كان يشاكس الكنيسة ويعبر عن أفكار وآراء تتقاطع مع آراء وأفكار الكنيسة. Right. The second translator to die for his transgressions was William Tyndale، والمترجم الثاني الذي سوف يموت بسبب خروقاته، وخروقاته within inverted commas بين كلمات، لأن عندنا تحفظات احنا على المفردة خروقات. who came close to reaching the ripe old age of 44, more motivated by religious devotion than humanist passion. إذن كان ويليام تنديل مدفوعا بالعاطفة الدينية أكثر من العاطفة الإنسانية، يعني كان الدين دافعا كبيرا. When he was only 20, when he was impressed by Luther's teachings that his friends in England expressed alarm، كان مدفوعا ومندفعا إلى درجة كبيرة في سن 20، بحيث أن أصدقائه في إنجلترا عبروا عن قلقهم وخشيتهم بسبب هذا الاندفاع. When he proposed imitating Luther's feat and translating the Bible into English, he was forced to flee to the then liberal shores of Germany. وعندما قرر أن يحاكي خطوات لوثر، هو كان معجب بلوثر وقرر أن يحاكي خطواته، فإنه أجبر على مغادرة بلاده إلى ألمانيا. He still had to dodge arrest and run from printer to printer، وكان عليه أن يتجنب إلقاء القبض عليه وأن يفر من طابعي إلى طابعي. But he finally succeeded in creating an English version of both the Christian texts and the Torah، ونجح أخيرا في أن ينتج لنا ترجمات إنجليزية للنصوص المسيحية وللتوراة، which were then smuggled into England، والتي تم تهريبها من بعد إلى إنجلترا. For this feat, his fellow church revisionist and fellow religious scholar Henry VIII put a price on Tyndale's head. صديقه هنري الثامن وضع جائزة لرأسه، and eventually had him arrested in Belgium، وتم إلقاء القبض عليه أخيرا في بلجيكا، where he was put to death in 1536، حيث قتل في 1536 after spending a year in a prison، بعد أن قضى سنة في السجن. His translation of the Bible is credited with influencing the later King James Version، ويعود لترجمته الفضل في أنها أثرت على ترجمة الملك جيمس، يعني نسخة الملك جيمس من الكتاب المقدس، إذا تسمحوا لي. The last of our 3
translator warriors وآخر محاربين من المترجمين هو مارتن لوثر was the one so many would have rejoiced to see him crucified. وهو شخص كان سيفرح الكثيرون لرؤيته مصلوبا and was the most successful both as a translator and as a charismatic figure. وكان أكثر الناس نجاحا بوصفه مترجما وبوصفه صاحب شخصية كاريزمية جذابة. Let's listen to him talking about our craft. لنستمع إليه متحدثا عن حرفتنا عن مهنتنا. لنستمع له ماذا يقول. الكلام الذي سيقوله مارتن لوثر الحقيقة كلام مهم جدا. And it's often happened to us that we have searched and asked for 14 days, even for 3 or 4 weeks, after a single word, and in all that time we haven't found it. ويحصل أننا نبحث عن كلمة لمدة 14 يوما بل و3 و4 أسابيع ولا نجد هذه الكلمة، لا نجد معناها. هذا يحصل كثيرا في الترجمة، يحصل. And I don't know if one can express the word Libi, love, just as sincerely and fully in Latin or in other languages, so that it sounds and pounds through all our senses as it does in our language. إذن البحث عن المكافئات هذه مشكلة، وليست هذه هي المشكلة الوحيدة فقط، وإنما البحث عن الكلمات المؤثرة، بحيث الكلمة التي نختارها أو التعابير التي نختارها يجب أن تؤثر في الأسماع وفي الحواس، مثل ما يقول هنا so that it sounds and pounds through all the senses، بحيث أنها تضرب على جميع الحواس. ويستمر بالقول Dear friend، أصدقائي الأعزاء أو صديقي العزيز، now it's in German and finished. النص الآن مكتوب بالألمانية ومنتهي. And anyone can read it and study the text. ويستطيع أي شخص أن يقرأ النص ويدرسه. You can let your eyes run over 3 or 4 pages. وممكن أن تدع عينيك أن تمر على 3 و4 صفحات without ever hitting on a snag، من دون أن تواجهك عقبة أو حاجز معين. And you don't even notice the stones and the tree stumps، وأنت لن تلحظ أبدا الأحجار وجذوع الأشجار that were there، يعني المشاكل الترجمية. لن تلاحظ المشكلات، لن تلاحظ الأحجار وجذوع الأشجار في الطريق. Because now you pass over all that as though on a well-polished surface. لأنك الآن تمر بالطريق وكأنك تمر بسطح مصقول جيدا، ملمع جيدا، مزال عنه كل العقبات، كل الأحجار وجذوع الأشجار. But we really had to sweat and take great pains before we could clear that road of stones and stumps. لكن حقيقة علينا أن نعرق. We had to sweat and take great pains، ونتألم كثيرا في مسعانا لإزالة تلك الأحجار وجذوع الأشجار تلك، بمعنى كل العقبات التي تواجهنا في الترجمة. احنا نبذل جهد كبير كمترجمين في التخلص منها. إذن الذي يرى الترجمة مسألة سهلة وبسيطة، هذه الرؤية غير صحيحة، غير صحيحة. المترجم والذي هو أدرى بصعوبات الترجمة ومشاكلها الكثيرة هو الذي يستطيع أن يعطينا الرؤية الصحيحة. الكثير من الناس لهم مفاهيم وتصورات خاطئة عن الترجمة، يتصورون أن أي شخص يعرف كلمات في اللغة الأجنبية ممكن أن يقوم بالترجمة، وهذا غير صحيح.
الكثير من الذين يعرفون الكلمات، أما لا يترجمون، كثير منهم لا يترجمون، أو أنهم يترجمون ويخطئون. هناك نوعين: أما أن يختاروا أن لا يترجموا، وأما أن يترجموا ويخطئون. ولذلك الترجمة هي عملية شاقة، هي عملية بحثية، نبحث عن المكافئات لمدة أيام وأسابيع، ومو فقط الكلمات، وإنما نبحث عن الكلمات الموسيقية الجميلة المؤثرة التي تطرب الأسماع، that sounds and pounds on all our senses، وهكذا. Thank you very much for listening to me.